صباح الخير أحبائي وأعزائي، وكل عام وأنتم بخير. حرائق بكنيسة بالمحلة، ولكن هناك بعض الأقاويل وهنشوف. نفت الكنيسة ما تردد على بعض المواقع الإخبارية عن نشوب حريقة بكنيسة المحلة الكبرى بالغربية من قناة الملكة والأميرة التي تدعوك للاشتراك والتواصل معها. وبالتواصل مع مصادر بالمحلة كشف حقيقة الأمر أن الحريق بمنزل مقابل للكنيسة بمنطقة السبع بنات. وقال المصدر إن الحريق نشب في لوحة كهرباء في منزل مقابل لكنيسة القديس أغسطينوس الكاثوليك بمنطقة السبع بنات، وتم السيطرة عليه سريعا من سكان العقار. وليس صحيح ما نشر الحريق بالكنيسة، مؤكدا أن الكنيسة بعيدة عن العقار الذي شب فيه الحريق، وكان محدود ولم يصدر عنه أي إصابات. هو ناتج عن شرز كهربائي لم يؤدي إلى أي خسائر. وطمأن المصدر الجميع أن الكنيسة بخير ولم يمسها شيئا، مطالبا تحري الدقة فيما ينشر. تحذيرات للمسيحيين. بعد تحذير الكنيسة منه، رواد التواصل رضا عطية يني ليس كاهنا ألقي القبض عليه عام 2011 بتهمة حيازة محررات رسمية مزورة وانتحال صفة كاهن وراهب. تداول رواد التواصل الاجتماعي منشور بخصوص تحذير الكنيسة القبطية الأرثوذكسية من المدعو رضا عطية يني الذي ينتحل صفة كاهن باسم القس عبد المسيح عطية، ويحمل بطاقة رقم قومي بهذا الاسم على غير الحقيقة، حيث أكدت الكنيسة في بيان لها أنه لم تتم صيانته القط بأي درجة من درجات الكهنوت في أي إبراشية من إبراشيات الكرازة المرقسية، وتهيب بالجميع وعدم التعامل معه بناء على هذه الصفة. وجاء بنص المنشور المتداول ونشرته صفحة الراعي: احذروا رضا عطية ليس كاهنا. الكنيسة القبطية الأرثوذكسية تحذر من أحد الأشخاص ويدعى القس عبد المسيح عطية، وبالميلاد رضا عطية يني باسيليوس ينتحل صفة كاهن بالكنيسة، إذ ظهر مؤخرا عبر مواقع التواصل الاجتماعي بيدعي ويدغدغ أيضا مشاعر البسطاء تحت ستار الدفاع عن الكنيسة القبطية الأرثوذكسية، مدعيا بأنه كاهن. وقد التف حوله بعض البسطاء من الأقباط، وهذا الشخص كان قد ألقى القبض عليه من الجهات الأمنية المصرية عام 2011 بتهمة حيازة محررات رسمية مزورة وانتحال صفتي كاهن وراهب أرثوذكسي. وبعد القبض عليه أرسلت مديرية أمن أسيوط خطابا لمطرانية أسيوط تستعلم عن هذا الشخص وكينونته. وكان رد المطرانية على الخطاب الموجه لها من مدير أمن أسيوط للاستفسار عن هذا الشخص هو رضا عطية يني باسيليوس اعتاد ارتداء زي الكهنوت، تارة منتحلا صفة راب وتارة منتحلا صفة كاهن باسم القس عبد المسيح، وهو ليس له أي صفة بارتداء زي الكهنوت وليس له الحق في ذلك، كما أنه ليس له الحق بأن يحمل أي من المضبوطات المذكورة في خطابكم. وتؤكد المطرانية أنه لا يوجد أيضا دير أو كنيسة باسم العذراء والملاك ميخائيل بالواحات، وليس له حق في إقامة أي شعائر دينية. وقد سبق للمطرانية الإعلان والتحذير بجريدة وطن تاريخ 11/2010، ونشر بجميع كنائس المطرانية مع صورة للبطاقة الشخصية له لكي يتعرف عليه الشعب لكي لا يتعامل معه. وانتهى الاقتباس من خطاب المطرانية. ونؤكد أنه بعد القبض على هذا الشخص المذكور تم سجنه في سجن المنيا، وبعد خروج من السجن قضى مدة بدير الأنبا مكاريوس الإسكندري بوادي الريان بالفيوم. وكان البعض يتبرع له، ولما رأى البعض أنه ضليع في موضوع جمع التبرعات بشكل مبالغ فيه كفوا عن إعطاء تبرعات له. والشخص المذكور قال أنه تمت رسامته بعد نيافة الحبر الجليل المتنيح الأنبا مينا، وقد طلب منه إظهار فيديو رسامته بيد الأنبا مينا كما وعد بنشره، ولكنه عجز عن الاتيان بما وعد به عجزا كاملا، ولم يستطع نشر فيديو رسامته جرجس بشرى. الأمر مشكوك فيه، ولكن لا نستطيع نعرف من هي الحقيقة. لربما يكون كاهنا حقيقا أو يكون راهبا. راعي كنيسة الراعي الصالح بالسويس يتحدث عن نبذ العنف وقبول الآخر. عقدت مدرسة الشهيد أحمد شوزي معارضة الثانوية العسكرية ندوة بعنوان نبذ العنف وقبول الآخر، وذلك استكمالا لمسيرة التنوير والمشاركة المجتمعية لبيت العائلة بمحافظة الإسماعيلية بحضور الأب بشاي إسحاق راعي كنيسة الراعي الصالح للأقباط الكاثوليكية بالسويس. وأبرز الأب بشاي إسحاق في حديثه أن التسامح هو أسمى القيم الإنسانية، فهو قيمة دينية لها علاقة قوية بالأخوة والمحبة،
كما عرض فضيلة الشيخ جمال عباس في حديثه التسامح بالمفهوم الإسلامي. وفي الختام مؤكد الأب بشاي إسحاق أن التسامح في المسيحية قائم على المحبة وليس الضعف، مشيرا لأن التسامح هو مع ثمرة السلام الذي ننعم في مصرنا الحبيب. والخبر الأخير والمستشار القانوني بالمكتب الفني للبابا يعلن انتهاء من تطبيق اشتراطات الحماية المدنية في 36 كنيسة، تزويد الكنائس بطفايات الحريق ومخارج للطوارئ ومراجعة توصيلات الكهرباء. 36 كنيسة بس يا حلاوتي. تحدث المستشار بشوي باسل المستشار القانوني بالمكتب الفني لقداسة البابا تودروس الثاني بابا الإسكندرية وبطريرك الكرازة المقدسية عن آخر تطورات متابعة للمكتب الفني لإجراءات الحمايات المدنية في كافة كنائس القبطية المصرية. ولفت باسل في تصريحات خاصة لجريدة الدستور إلى أنه ورد للمكتب الفني لقداسة البابا تودروس الثاني 106 كنيسة بحاجة إلى اشتراطات الحماية المدنية، مشيرا لأنه تم الانتهاء من تطبيق اشتراطات الحماية المدنية في 36 كنيسة من أنحاء الجمهورية من أصل 106 كنيسة تم رصدها، موضحا عقب إرسال الإبراشيات بأضعف الكنائس بها تقوم اللجنة المركزية للحماية المدنية والذي يشكلها المكتب الفني لقداسة البابا تودروس الثاني على الفور بمعاينة الميدانية على أرض الواقع للكنائس التي أرسلت من قبل الإبراشيات، وإعداد تقارير لخبراء الحماية المدنية بكافة الاحتياجات التي تحتاجها كل كنيسة على حدة يتم توفيرها بالتعاون مع أسقف المنطقة. كما أوضح تزويد ال 36 كنيسة بعدد من الطفايات مخرج الطوارئ، كما تم مراجعة جميع توصيلات الكهرباء والأحمال ومولد الكهرباء خلال استخدامه، وأيضا تزويدها بخراطيم الإطفاء. ربنا يحافظ على كل مصر ويحافظ على كنائسها، ويا رب تكونوا دايما مصر خير وأحسن حال وأحسن كل شيء جميل. وفيما يخص الكنائس التي تعاني مشكلات، لفت الباسل اللي بتتبني في مباني سكنية وأكثر من الإبراشية لتشهد بناء كنائس داخل العقارات السكنية لا سيما بالمناطق العشوائية، لذلك تجعلنا نواجه أي مشاكل كثيرة بما يخص تخصيصه مسلك للخروج أو الطوارئ. وكان قد اندلع حريق هائل بكنيسة المنيرة بمحافظة الجيزة ما أسفر عن وفاة أكثر من 40 قبطي وإصابة آخرين نتيجة الاختناق. وأكدت التحقيقات أن سبب الحادث هو اشتعال مولد كهربائي داخل الكنيسة بعد تشغيله لانقطاع التيار بها بالتزامن مع عودة التيار، وذلك لخلل بالتوصيلات الكهربية الخارجة من المولد والتي تم تركيبها منذ 5 سنوات وامتدادها بغير انتظام إلى لوحة المفاتيح وزيادة الأحمال عليها ما أسفر عن نشوب الحريق وامتداد ألسنته من الطابق الذي فيه المولد إلى طابق آخر. وكذلك أكدت التحقيقات أن أحدا لم يتعمد بقصد إحداث الحريق، ولكن الله هو الوحيد العليم، الله هو الذي يعرف كل شيء. نطلب من الله أن يحفظنا من الغلاء والوباء ويحافظ على البابا تودروس الثاني بابا بطريرك الكرازة المقدسية وعلى رئيسنا المحبوب الرئيس عبد الفتاح السيسي، ويجعل الحب بيننا مسيحيين ومسلمين. كل الشكر والحب والتقدير لكم. سلام الرب يكن